ألستم جائعين؟ تريدون أن أكمل لكم قصة ذئب يوسف؟ سقط الذئب المسكين في الفخ الذي نصبه إخوة يوسف عليه السلام، وحملوه مقيدا إلى أبيهم. أمر سيدنا يعقوب أن يترك الذئب له وينصرفوا. قال أحد الأبناء وهو يخرج: احذره يا أبي، فإنه ذئب غادر. خلت الغرفة إلا من النبي الكريم والذئب المتهم. أخرج سيدنا يعقوب قميص يوسف الملطخ بدم كاذب، تأمل نسيج القميص ووجده سليما لم يخدش، فقال في نفسه: كيف يفترس الذئب ابن يوسف ويظل قميصه سليما لم يخدش؟ وخطئي أنا أيها الذئب. قلت حين أراد إخوة يوسف أن يصحبوه: أخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قدمت خوفي منك على حفظ الله له ورعايته، فأصابني ما ترى. ابتلاني الله وضاع مني يوسف، وجاءوا بك بدلا منه. ثم فك قيود الذئب وأطلق سراحه، فانطلق يعدو وهو لا يصدق أنه قد استرد حريته. انطلق الذئب يعدو دون أن يعرف إلى أين يسير. كان كلما قابل شخصا في طريقه فر منه، وكل من قابله ألقى عليه حجرا أو سهما مشتعلا وهو يصرخ: ذئب يوسف! جراحك بسيطة، ستطيب بإذن الله. إن ما يؤلمني هو الظلم. الجميع يصدق أنني أكلت يوسف الذي لم أره في حياتي. ألا يكفيك أن النبي يعقوب يؤمن ببراءتك؟ عندما أقدر على الحركة سأغادر هذه الأرض تماما. لن أعيش في مكان يكذب فيه الأولاد على أبيهم ويسود بين الإخوة الحقد والكراهية. وإلى أين ستذهب؟ سأعود إلى جبال مصر وسأصحبكم معي. هل نجد هناك فرصة للعيش؟ إن أرزاقنا تسبقنا إلى أي مكان. أخيرا وصلنا. مضى زمن على ترحالنا، ولكني لم أنسى أبدا كهف الطفولة. جاع الصغار من طول الرحلة. ليتك تصيد لنا أي شيء نأكله. الجبل هنا مليء بالأرانب والغزلان. الخير وفير بإذن الله. لا توجد رائحة في الجبل لأي حيوان. هل هاجر الجميع؟ هذه هي الكارثة إذن. جاء الإنسان إلى هنا. هيا هيا أيها المساجين، يجب أن تنتهوا من تحطيم كل هذه الحجارة. لا أقدر على الحركة، إنني متعب وجائع. لا طعام إلا بعد انتهاء العمل. هيا. إذن أنتظر حتى ينتهي العمل. هل تأكدت من عدد المساجين؟ لا يوجد مجنون يفكر في الهرب. سيهلك داخل الجبل، فلن يجد شيئا يأكله. حتى الذئاب والثعابين فرت من هذا المكان الموحش. الأوامر واضحة. يجب أن نعد المساجين عند كل خروج إلى الجبل. أمرك يا سيدي. ما هذا؟ طعام مطبوخ، رائحته لا تطاق. إنني مندهش. كيف يرضى الإنسان بهذا الطعام الطري الذي أفسدته النار؟
اقترب الذئب من الغرفة التي يخرج منها نور النبي الكريم يوسف عليه الصلاة والسلام. كان النبي قد وضع في هذا السجن ظلما. أرادت امرأة العزيز سجنه لأنها راودته عن نفسه فاستعصم ورفض أن يفعل ما يغضب الله. كان النبي في داخل السجن يدعو رفاقه إلى الإيمان بالله الواحد القهار. التف المساجين حول النبي وتأثروا من كلامه الطيب ودعوته إلى الله، وجلس الذئب هو الآخر يستمع ويأتنس بالنور الذي يخرج من بين القضبان. أصبح علينا أن نترك هذا المكان المهجور. لا يوجد شيء نصيده ونطعم به الصغار. لكنني أحببت الاستماع إلى ذلك الرجل الطيب الذي كان في السجن يتحدث عن الإله الواحد. إنه أيضا يفسر الأحلام ويستطيع تأويلها. كل هذا جميل، لكنك لا تدرك خطورة الأمر. هل تتصور أن الحراس سيسمحون لك بالتسلل في كل مرة؟ معك حق، كان علينا أن نرحل. أنت أخبرتني أن رزقنا يسبقنا حيث نذهب. انتظري، لماذا تتجمع الطيور في هذه الناحية؟ يا إلهي، كم هذا مخيف. هذا الرجل لمحته من قبل، ولكن أين؟ لا يهم، هيا بنا. تذكرت، كان من أصحاب الرجل الطيب في السجن، ورأى في المنام أنه يحمل على رأسه خبزا تأكل الطير منه، وفسر الرجل الطيب ذلك بأن صاحب الحلم سيصلب وتأكل الطير من رأسه. شيء غريب. كم أحن إلى رؤية الرجل الطيب الذي يشع النور من حوله. انتظروني قليلا. قناص! هل أدخلت المساجين؟ نعم، وقمت بعدهم. لا ينقصنا إلا مسجون واحد، يوسف الصديق، الذي ذهب إلى قصر الملك في مهمة خاصة. احذف هذا المسجون من أوراقك. أمرك يا سيدي، ولكن لماذا؟ ألا تعرف الأخبار؟ لقد نجح الرجل في تفسير حلم الملك وجعله الملك أمينا على خزائن البلاد. كان بالأمس سجينا واليوم يصبح حاكما. سبحان من له الدوام. انظر إلى هذا الذئب. إنه ما زال حيا. هل أقتله؟ لا، انتظر، ساعدني في تقييده. أعرف تاجرا يشتري الذئاب ويقوم بتحنيطها وبيعها للأثرياء. كم تدفع فيه يا سيدي؟ قلت لك لا يلزمني، عندي منه عشرات الذئاب المحنطة. سنقبل ب5 قطع من الذهب. ولا قطعة واحدة. تعاليا معي، انظرا، كل هذه البضاعة راكدة. هذا الذئب الصغير تم صيده من زمن بعيد، وها هي علامة السهم الناري في ساقه. إلى الآن لم أبيعه. إن السوق في ركود، ولا أحد يشتري ثعالب أو ذئابا محنطة. ولكنني أسمع أن السوق انتعش كثيرا بعد أن تولى يوسف الصديق خزائن الأرض. نعم، هذا صحيح. سوق الغلال والحبوب انتعشت، وكذلك الخيول والإبل. أما الذئاب المحنطة فلا تجد من يشتريها. هل نأخذ الذئب لتاجر آخر؟ إن حمله ونقله أغلى من قيمته. دعه هنا وهيا ننصرف.
سامحني يا أخي، ليتني كنت أقدر على أن أفديك. سأحملك معي. لقد كنت تحب الجلوس هنا. إنني موجوع يا أخي. جربت مثلك ألم السهام النارية والرشق بالحجارة المدببة، ولكن صدقني، الشعور بالظلم أكثر إيلاما. كنت واثقة أنني سأجدك هنا. ألم تسافري؟ قمت بتوصيل الصغار إلى أول الطريق، ولم أستطع أن أتركك وحدك. لست وحدي، معي أخي الصغير. دعه يرقد في سلام. إن أولادنا الصغار قد سبقونا إلى جبال فلسطين، وهم ينتظرون. لن أترك بيتي وأخي. لك ما تريد. هيا نصيد شيئا من الطعام. ماذا سنقول لأبينا؟ سيظن أننا أضعنا ابنه الآخر مثلما فعلنا في يوسف من قبل. سنقول له يا أبانا إن ابنك قد سرق. نعم، وجد الحرس متاع الملك داخل وعائه، وما شهدنا إلا بما علمنا. كيف لنا أن نطلع على الغيب؟ لن يصدقنا رغم أنها الحقيقة هذه المرة. يا ويلنا من غضبه. يا ويلكم من جرائمكم السابقة. ألقيتم أخاكم في بئر، وادعيتم أني أكلته، وتريدون أن تفلتوا بجريمتكم. لقد نالوا جزاءهم. دعهم في ندمهم وحسرتهم وهيا بنا. لن أسامحهم ما حييت. عندي لك خبر سيسعدك. ماذا؟ إن النبي يعقوب قادم إلى مصر. لقد ارتد إليه بصره، وهو قادم مع أسرته للاحتفال بجلوس سيدنا يوسف على العرش. يوسف حي؟ نعم، أقول لك سيجلس على عرش مصر. أريد أن أراه. هل جننت يا قناص؟ لن يسمحوا لنا بالدخول. إننا في نظرهم مجرد ذئاب. ولكن دليل براءتي هو النبي يوسف عليه السلام. لن يكون الذئب بريئا أبدا في نظر الإنسان. لا بد أن أذهب. يجب أن يعرف الجميع براءتي. لا أرى بوضوح، الضوء شديد. سأقترب أكثر. لا أرجوك، اجلس في مكانك وسأحاول أن أصف لك ما أراه. هناك قافلة كبيرة تضم سيدنا يعقوب عليه السلام وزوجته وأولاده، وفي القصر الكبير جمع من الناس يتوسطهم نبي الله يوسف عليه السلام. قناص، هل تسمعني؟ أين أنت؟ يا إلهي، قناص! هل نبلغ النبي يوسف بعثورنا على هذا الذئب؟ لا تفسد فرحة السادة بهذا الخبر التافه. ها هي القافلة تدخل إلى القصر. إنني بريء من دم ابن يعقوب. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال: ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا، وقال: يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل، قد جعلها ربي حقا، وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي، إن ربي لطيف لما يشاء، إنه هو العليم الحكيم. صدق الله العظيم. مات الذئب الساذج وهو يتصور أن الناس ستفرح بإعلان براءته، أو ستفكر أصلا في إعادة محاكمته. أصابه أحد الحراس وهو يتصور أنه يقوم بواجبه ويخلص الحياة من شر مؤكد،
فالذئب كما اعتدنا أن نتصوره هو رمز للوحشية والافتراس. مات الذئب دون أن يعرف بأن قرآن الله قد برأه ورد عنه الظلم وكشف مكيدة إخوة يوسف.